السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي أصدقائي في الصف الخامس الابتدائي، معاكم مستر أحمد محمد متولي من قناة خريطة وبوصلة التعليمية. النهاردة إن شاء الله درسنا اسمه النبات الطبيعي والحيوانات البرية فين في مصر. وخلينا نبدأ درسنا بشرح يعني إيه نبات طبيعي ويعني إيه حيوان بري. النبات الطبيعي زي اي نبات احنا بنزرعه، بس الفرق بقى ان النبات ده بيطلع من غير ما احنا ما بنزرعه. طيب ازاي بيطلع من غير ما احنا بنزرعه؟ اسمه نبات طبيعي، يعني بيطلع من الطبيعة. ربنا بيهيئ الظروف للنباتات دي انها تطلع من غير ما الانسان يتدخل فيها، بتطلع لوحدها ماشي. عشان كده اتسمت نبات طبيعي. والحيوانات البرية اي حيوان بيعيش في البر، يعني مثلا زي الفهود، زي الغزلان والاسود والفيلة، كل دي حيوانات برية. نتنقل للتنوع البيولوجي في مصر. يعني ايه تنوع بيولوجي اصلا؟ التنوع البيولوجي دي بتبقى تنوع الحياة النباتية والحيوانية على كوكب الأرض، بس لا، وتنوع البيئات التي تعيش فيها. يعني ايه الكلام ده؟ دلوقتي بيقولك تنوع بيولوجي يعني ان الحياة اللي موجودة على كوكب الارض بتبقى متباينة، يعني بتبقى مختلفة. الحياة اللي على كوكب الارض كلها مش حياة واحدة، لا، ده انت هتلاقي نبات، هتلاقي حيوان، النبات هتلاقي منه انواع، والحيوان هتلاقي منه فصائل. وبيقولك ان الحيوانات والنباتات دي بتختلف من مكان لمكان حسب البيئة. فمثلا النبات والحيوان اللي موجودين في البيئة الصحراوية غير اللي موجودين في البيئة الممطرة، او غير الموجودين في البيئة الثلجية، او غير الموجودين في البيئة الغابية اللي بتبقى مليانة غابات. هو ده التنوع البيولوجي. وبيقولك ان مصر بتشارك في الاحتفال باليوم العالمي للتنوع البيولوجي. ده يوم كام؟ 22 مايو، مايو اللي هو شهر 5 من كل عام. يعني كل سنة 22 مايو مصر بتشارك للاحتفال باليوم العالمي. لإيه؟ للتوعية بالتنوع البيولوجي وأهميته للبيئة والإنسان وضرورة حمايته. لأن خلي بالك البيئة كلها مرتبطة ببعض، عاملين زي المبنى. تخيل مثلا ان انت جبت شوية قطع من الخشب وعملت مبنى صغير، وقمت جاي شايل قطعة من اي مكان في المبنى، هتلاقي المبنى ده وقع. اهو البيئة بقى بتشكل المبنى ده، كل عناصر البيئة، نبات حيوان وانسان، كلها مرتبطة ببعض. فعشان كده احنا لازم نهتم بالبيئة ونحافظ عليها. نتنقل بقى للنبات الطبيعي عند المصريين القدماء. بيقولك ان المصريين القدماء عرفوا خصائص كتيرة من النباتات الطبيعية. يعني النباتات الطبيعية اللي كانت موجودة زمان، القدماء المصريين عرفوا يستفيدوا من الخصائص بتاعتها، واستخدموها في ايه؟ استخدموها في العلاج، وسجلوا الوصفات الطبية دي باستخدام تلك النباتات. يعني دلوقتي هم عرفوا شوية نبات طبيعي اكتشفوا ليه خصائص علاجية. ده بيعالج مرض كذا، بيساعد مثلا على تخدير المرضى وقت العمليات الجراحية مثلا. فقاموا كاتبين الوصفات الطبية دي بتاعة النبات على البرديات. البرديات، ايوه، الورق البردي اللي انا قلت لك عليه قبل كده. طيب زي ايه البرديات دي يا مستر؟ زي بردية اسمها بردية هيرست، وبردية تانية اسمها بردية إبرس، اعرفهم كويس جدا. ومن النباتات الطبيعية التي استخدموها في العلاج وصناعة العطور، انا نسيت اقولك دول كمان بيستعملوا النباتات دي في العطور. العطور، ايوه، الريحة الحلوة اللي احنا بنشمها. طيب ايه النباتات الطبيعية اللي كانوا بيستعملوها؟ كل اللي قدامنا دي، قول ورايا: الصمت، والخروع، واللوز، الزيتون، الياسمين، الشعير، والزعفران. نقوله تاني: الصمت، الخروع، اللوز، الزيتون، الياسمين، الشعير، الزعفران. خلينا بقى نعرف العوامل اللي بتأثر في تنوع النبات اللي موجود في مصر. النبات ايه؟ النبات الطبيعي. طيب ركز معايا كده. طبعا احنا عارفين ان احنا لما نيجي نزرع المحاصيل الزراعية بتختلف من الشتاء للصيف. فمثلا في الشتاء هتلاقي حاجات كتيرة زي مثلا برتقان بيبقى منتشر جدا في الشتاء، لكن في الصيف طبعا كلنا عارفين ان المانجا بتبقى مشهورة في الصيف. بيقولك بقى ان النبات الطبيعي حاله حال المحاصيل الزراعية اللي احنا بنزرعها. النبات الطبيعي بيتنوع وبيختلف حسب المناخ بين الصيف والشتاء. وبرضه
الحاجة التانية اللي بتأثر على تنوع النبات مدى توافر موارد المياه. لان خلي بالك لما تكون الدنيا ممطرة، يعني فيها مطرة كتيرة ويكون في مية طبعا عذبة، ده هيأثر ان النباتات هتبقى طويلة وكبيرة. نباتات اصلا بتحب المطرة، بتحب المية. طيب لنفترض انها بيئة صحراوية ومفيش مطرة، مفيش مية، والظروف صعبة، ايه اللي بيحصل؟ بيطلع نبات تاني. ايه هو النبات التاني ده؟ زي الصبار. ده بيتحمل الظروف الصعبة، بيتحمل ان مفيش مية، وبيتحمل درجة الحرارة الشديدة. واخر حاجة تنوع البيئات المصرية. زي ما قلتلك، لما تتنوع البيئة هتختلف الموارد المائية اللي فيها، فهيختلف النبات. طبعا البيئات بتختلف، يعني مثلا احنا قلنا ان مصر فيها بيئة صحراوية وبيئة زراعية اللي موجودة في الدلتا ووادي النيل، وفي بيئة ساحلية، بيئة ساحلية اللي موجودة على السواحل، سواحل البحار زي الاسكندرية مثلا. بيقولك بقى ان التنوع في البيئات دي، يعني التنوع ده هيخلي النبات الطبيعي يختلف من البيئة دي للبيئة دي. طب خلينا نعرف توزيع النباتات الطبيعية والحيوانات البرية في مصر. ماشي، ركز معايا كده يا سيدي. خلينا نبدأ بوادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم. خلي بالك دي بيئة زراعية. طيب بيقولك ايه هي النباتات الطبيعية اللي فيها؟ بتنمو بعض الحشائش على شواطئ الترع والمصارف. الحشائش دي بتبقى نباتات قصيرة شوية. طيب بالنسبة للطيور والحيوانات البرية، فبيقولك ان في المنطقة دي بيبقى موجود فيها بعض الطيور زي ابو قردان. وخلي بالك لان بيندر وجود الحيوانات البرية زي الذئاب والثعالب. خلي بالك قالك يندر يعني هي موجودة بس نادرة، يعني قليلة قوي. فلو قالك سين سؤال، ضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم لا يوجد فيها حيوانات برية. هتقوله غلط، لأن هي موجودة فيها حيوانات برية، ذئاب وثعالب، لكن يندر وجودهم، يعني قليلين. دي كده المنطقة الأولى، كان اسمها وادي النيل والدلتا ومنخفض الفيوم. المنطقة التانية هي الصحاري المصرية. الصحاري المصرية، أيوة، شبه جزيرة سيناء، افتكر معايا، الصحراء الغربية، الصحراء الشرقية. طيب نبدأ بالنبات الطبيعي. بيقولك إن الصحاري المصرية فقيرة في النبات الطبيعي. يعني لما يقولك بما تفسر فقر الصحاري المصرية في النبات الطبيعي، هتقوله بسبب ندرة الأمطار. مفيش أمطار، وارتفاع درجة الحرارة بتبقى مرتفعة جدا، خاصة في فصل الصيف. طيب وخلي بالك يعني هي فيها نبات، لكن النبات بيبقى قليل جدا وبينحصر على حاجات معينة زي الصبار. ايه هي خصائص النبات الصحراوي او بيتميز بايه؟ بيتميز انه بيتحمل الجفاف والحرارة المرتفعة، يعني يقدر يفضل موجود من غير مطر او مية لفترة كبيرة جدا، وبيتحمل الحرارة، والجذور بتاعتها تبقى طويلة قوي. طيب ليه بتبقى طويلة؟ بيقولك عشان توصل للمياه الجوفية، المية اللي في باطن الأرض، فعشان كده بتقدر تتحمل الجفاف والحرارة، لأن جذورها طويلة جدا بتوصل لباطن الأرض تمتص المياه الجوفية. زي ايه النبات ده؟ قلنا الصبار والتين الشوكي والخروع والنخيل. بالنسبة للحيوانات البرية، بيقولك ان الحيوانات البرية هناك بتتحمل الجوع والعطش زي الجمل، سفينة الصحراء، واليربوع، والزواحف زي الثعابين. وخلي بالك كمان لان الصحراء المصرية بيبقى فيها حيوانات سريعة، ايوه، بتجري بسرعة زي الغزلان. نيجي بقى للمنطقة التالتة والاخيرة، وهي الساحل الشمالي على البحر المتوسط. بيقولك ان النبات الطبيعي فيها بيبقى نبات يصلح لرعي الحيوانات. يعني ايه؟ بتبقى مجرد حشائش كده صغيرة الحيوانات بتاكلها. بس خلي بالك انهي حيوانات، دي مش حيوانات برية، لا، دي حيوانات بترعى زي المواشي. المواشي اللي هي الجواميس والخرفان والحاجات دي، وبتنمو فيها اشجار. طيب خلي بالك هي موجودة هناك ليه؟ زي ايه الاشجار دي؟ زي اشجار التين والزيتون واللوز
وركز معايا، التين الشوكي في الصحراء، لكن اشجار التين في الساحل الشمالي على البحر المتوسط. طيب ايه هي اهمية النباتات الطبيعية دي؟ ركز معايا بقى. بيقولك ان بعضها يستخدم كغذاء للحيوانات البرية. يعني مثلا لو قلنا الغزالة قلنا موجودة فين؟ في الصحاري المصرية. الغزالة دي لما تيجي تاكل هتاكل ايه؟ الغزالة ما بتاكلش لحمة من الاخر كده، بس هتتغذى على النبات الطبيعي اللي موجود في الصحراء. وخلي بالك الغزالة دي ايه؟ الغزالة دي حيوان بري، وفي صناعة العطور ومستحضرات التجميل. دي قلناها واحنا كنا بنتكلم على القدماء المصريين. وكمان بتبقى مزارات سياحية. احنا قلنا ان النبات الطبيعي والحيوان بيختلف حسب البيئة، ففي ناس بيجوا من بره عشان يشوفوا ويدرسوا البيئة المصرية، يعملوا سياحة في البيئة المصرية. ايه هي الاخطار اللي بتهدد الحياة البرية في مصر؟ بيقولك ندرة المياه، يعني المية قليلة قوي خصوصا في الصحاري. وكمان تغير المناخ بدأ يتغير، ففي نبات البيئة بتاعتها بدأت تتغير، فالنباتات دي بدأت تنقرض. وكمان الصيد الجائر للحيوانات والطيور البرية. يعني ايه صيد جائر؟ يعني يجي لك مثلا الناس يقول لك احنا بنمارس رياضة الصيد. يعني ايه؟ يعني احنا بننزل كده نتمشى، اي حيوان نلاقيه نقوم طخينه. هل الموضوع ده قانوني؟ لا طبعا مش قانوني. يعني ايه جائر؟ يعني غير منظم، يعني بيصطادوا وخلاص، بيقتلوا في الحيوانات وخلاص. التلوث الناتج عن الأنشطة الزراعية والصناعية، زي ما احنا ما شايفين في الصورة، النشاط الصناعي بالذات بيطلع منه دخان كتير بيلوث البيئة. لما البيئة تتلوث هيغير المناخ، لما المناخ يتغير في نباتات هتنقرض. تمام. وكمان إزالة الكثير من النباتات الطبيعية لزراعة المحاصيل الغذائية. يعني ايه؟ دلوقتي مصر التربة بتاعتها كلها مستعملة، فبيقوموا عاملين ايه؟ طبعا احنا بنتكلم على التربة الزراعية. يقوموا شايلين النبات الطبيعي ويزرعوا مكانه محاصيل زراعية، محاصيل غذائية، حاجات الانسان يستفاد منها. فده بيهدد الحياة البرية في مصر. وطبعا زي ما قلنا ان كل ده بيهدد الحيوانات البرية والنباتات الطبيعية بخطر الانقراض. الانقراض يعني النوع ده يختفي تماما. واحنا هنعرف قدام شوية حيوانات مهددة بالانقراض موجودة في مصر. فزي ما قلنا الحيوانات المهددة بالانقراض وموجودة في مصر، الفهد المصري زي ما احنا ما شايفينه في الصورة ده مهدد بالانقراض. يعني ايه؟ يعني ممكن في يوم نصحى ما نلاقيش الفهد المصري ده تاني. طب هو راح فين؟ هو زعل مننا ولا ايه؟ لا ده مات خلاص، اختفى من الارض، انقرض. وكمان الغزالة والسلاحف البرية والبحرية. السلاحف البرية اللي هي بتمشي في الارض زي ما احنا ما شايفين، والبحرية اللي هي بتعوم في المية. طيب هل الدولة اللي هي مصر عملت جهود ومحاولات للمحافظة على النبات الطبيعي والحيوانات البرية؟ ايوه طبعا، عملت محميات طبيعية في مصر. يعني ايه محميات طبيعية؟ دي بتبقى مساحات من الارض، يعني حتة من الارض بتبقى كبيرة، او المياه، او ممكن تكون مية، بحيرة صغيرة مثلا او جزء من البحر، بتتميز بما تضمه من نباتات او حيوانات او اسماك او ظاهرات طبيعية ذات قيمة ثقافية او علمية او سياحية او جمالية. يعني بيقولك ان دي بتبقى قلنا ارض او حتة من المية فيها نبات وحيوان واسماك، يعني فيها انواع معينة من الحيوانات او النباتات. الحيوانات والنباتات دي مش موجودة غير في المكان ده، والمكان ده عنده قيمة. طب ليه قيمة؟ لان قلنا الحاجات دي مش موجودة، ممكن ما تكونش موجودة غير في المكان ده، مش موجودة غير في البيئات اللي شبه البيئة دي. فبيقولك ان دي قيمتها ثقافية، يعني في ناس بيحبوا يجوا يتعلموا، يعني قيمة ثقافية وعلمية او سياحية، يعني ناس بيجوا يزوروا الاماكن دي كسياحة، نشاط سياحي او جمالية، بتبقى شكل حلو. طب ايه هي اهميتها؟ دي طبعا بتحمي النباتات الطبيعية، اسمها محمية طبيعية، هتحمي النبات الطبيعي والحيوان. طيب الحيوان بس؟ والطيور والاسماك، اي حاجة بتحميها من خطر الانقراض. وعشان كده المناطق دي بيبقى محظور فيها الصيد او اتلاف النبات، بيبقى عليها عقوبات. خلينا بقى ننهي درسنا بأمثلة على المحميات دي، ونبدأ بالمحمية الأولى، اسمها محمية الزرانيق. وخلي بالك لأن المنطقة دي مهمة جدا، لأنها المحطة الأولى لرحلة الطيور المهاجرة. يعني ايه؟ دلوقتي احنا عارفين ان في الشتاء والصيف
الطيور بتغير اماكنها، فبيجوا في الشتاء بيتجهوا للجنوب وفي الصيف بيتجهوا للشمال. فبيقول لك بقى ان دي المحطة الاولى للطيور دي. يعني الطيور لما يجوا من الشتاء من اوروبا واسيا بيجوا هنا لافريقيا هربا من برد الشتاء وبحثا عن الغذاء والراحة. وكمان بيوجد في المحمية العديد من الطيور زي البجعة والبط وابو قردان والصقور. وبتتنوع فيها النباتات زي ايه؟ زي نبات اسمه شجيرات الشيح المعمرة التي تحتوي على نسب مرتفعة من الزيوت العطرية، يعني بيستعملوها في العطور برضو. طيب في حاجة تانية، ايوه في محمية تانية اسمها محمية نبق موجودة في محافظة جنوب سيناء. وفي كمان محمية جبل علبة في محافظة البحر الأحمر. وركز معايا دي أماكنهم على الخريطة، هتلاقي الزرانيق فوق ونبق موجودة تحت هنا في سينا برضو، وجبل علبة موجود تحت في مصر خالص، موجود في جنوب شرق مصر في محافظة البحر الأحمر. وبكده نكون خلصنا درسنا. أتمنى أنه كان درس سهل وخفيف عليكم. ما تنسوش تذاكروا كويس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.